شوفوا استمتعوا تدوخوا. سلام الناس الكل. بربي لكن هذا المرض اللي مرضتنا المدة هذه، هي كل مرة شاده استوديو، شاده برنامج، شاده اذاعه، شاده درا شنو هي، وكلرنا نتاعها وعبد عزيز، وانا عملت ثلاثة محامين وكل حد يتحمل مسؤولية. يا هاك تعال لا يزي غناك ماست، ولا يزي انت ماسته وضحكتك ماسته ولبسك ماست وكلك ماسته على ماسته لاست. ما امسك من مايلك سوري كان انت قسما بالله غناك وريقك وكل شيء يزي يركع. وانت اللي عملت لنا به العار هذا يا سي الكاريوك اللي تشطحنا به من استوديو استوديو. شدها في تريد يا بنتي واركع. وانت يا رامبي وقتاتسي وقتاتسي، انت حاسب بقتاتس برا هز اركش انت وياهم في فيرما وسيبنا احنا ما عيناش. تونس هذا الواد وانت جاي تحكي لي قتاتسي ودرا شنو و les fans نتاعي ودرا شنو. جبت لي 10 adolescents مفرخ كذا مازال ما يعرفوش شيء من الدنيا ويحكي وقتاتسي و mes fans ودرا شنو. يا فتركح يا بنتي، بالكشي في بالك هيفا وهبي ولا شكونك انت مهبله روحك. تنحي المكياج تخرج ناجي بالنجمه ولا خليفة البنين. تي والله العظيم سنتوعتك منا راهو منا لنا سنتوعتك. في بالك بروحك مزيانه ودرا شنو، كنا تحكي في موزايك تعمل لهم الشعب ما عادش يحب يسمع ولا يحب يتفرج. تي شكون يسمع فيك انت؟ بالله قليه نتاع الشعب 10 من الناس يسمعوا فيك، الاغنية الهاي اللي باش نسمعوه. كي انت ولي تحب توري للشعب واللي يعمل اغنية واللي يعمل تصاور وكها. اعمل تصاور قول لهم راني من العمارة وبدني كيفاه وكذا، اعمل تصاور نتاع غراء ونتاع خمج. الوية توترنا في اعصابنا بالاغنيه نتاعك الماست والميوعه وكالضحكه الصفراء. قول كاتريل قاعدة تخدم. اركع اركع من مستك اركع. ما نجحت في شيء، لا فنانة ولا لازهر عروش، فنانة نتاع تهور وتيه انت تجي هاي هكا هاو شنو عملت لي هاي لامان ومهبله روحك، هاو لبست طاوس هاو لبست ارنب هاو درا شنو وعبد العزيز وعملت 3 محامين وعمل يعمل حتى 36 محامي اشكي بيا واعمل 35 محامي وبرا على التوا كاريت الفيديو وابدا قلقل وقول لهم هذا طفل صغير حب يلعب وحب يطلع على ظهري. بالنسبة لي انا كان نحب نطلع على ظهرك نعمل حاجة اخرى مش فيديو، فهمتني؟ ونحب نقول لك حاجة اخرى، ان شاء الله ما تكونش من الفنانات اللي كانوا يمزدوا في الجماعة في كرتاج غاديكا وجماعه الجبن. هاي سيب لنا روحك واخرج منها الحكاية، ابعد من التلفزة وهزك النعجه نتاعك وريد الزوز. مناظر مقلبه واحد من منظر المنظر والله العظيم مش normal. من مارك منين جايبينكم انتم وقتات لعطونا دينمها. هاي السلام عليكم طرطار.